ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا دايما بخير، وكالعادة معاكم حسام في فيديو جديد وهاتف جديد. اتكلمنا في فيديوهات قبل كده عن سلسلة شاومي اللي هي كانت نوت 12 او نوت 12. اتكلمنا عن النوت 12 العادي والنوت 12 برو، وكمان عملنا مقارنة ما بينهم هما الاتنين علشان نعرف الافضل. لكن شركة شاومي اصدرت هاتف جديد بشكل مفاجئ من نفس السلسلة، هو ريدمي نوت 12 اس او ريدمي نوت 12 اس. الهاتف اللي بيجي مع شاشة أموليد بتدعم معدل تحديث مرتفع ومعالج من شركة ميديا تك التايوانية، بالإضافة كمان لبطارية كبيرة بتدعم الشحن السريع. فتعالوا علشان نتعرف بشكل مفصل عن جميع مميزات الهاتف اللي هو ريدمي نوت 12 اس، ونقاط القوة والضعف اللي موجودة فيه، علشان نقدر نقرر إذا كان فعلا الهاتف ده قوي ويستحق ولا لا، وبعدين نبقى نعمل له مقارنة ما بينه وما بين النوت 12 العادي والنوت 12 برو، ونعرف مين هو أقوى هاتف في السلسله. اهم حاجه ما تنساش تضغط لايك وتشترك في القناه عشان يوصلك اشعار بكل فيديو جديد وكل مقارنه جديده بنقدمها. اما دلوقتي يلا بينا. طبعا اول حاجه هنبتدي بيها مع النوت 12 اس قبل ما اوريكم ايه اللي موجود داخل الكرتونه هو التصميم نفسه بتاع الهاتف. يعني الفريم الجانبي والظهر بالكامل مصنوعين من البلاستيك. الفريم الجانبي بيحتوي على زر الباور اللي هو نفسه بصمة الإصبع اللي بفتح بيها الجهاز، وبيحتوي على أزرار التحكم في الصوت، السماعات الخارجية اللي نوعها ستيريو القوية جدا، منفذ الشحن التايب سي، والدرج بتاع الشرائح والميموري. أما بالنسبة للواجهة الأمامية بتاعة الهاتف فهي فيها ثقب علشان عدسة السيلفي موجود جوه الشاشة، والحافة السفلية كبيرة شوية أكبر من باقي الحواف اللي موجودة على الجنبين. النوت 12 اس بيجي بثلاث الوان، بس مش هتلاقي منه متوفر غير لون واحد اللي هو اللون الاسود ده، لكن هو بيجي بلون اسود ولون ازرق، واللون الثالث هو الاخضر. وزن الريدمي نوت 12 اس خفيف جدا جدا، وسمكه صغير او رفيع زي ما احنا بنقول، لان وزنه 180 جرام بس، وسمكه 8.0 ملم، يعني حاجه صغيره جدا ماسكها في ايدك. ودلوقتي قبل ما نتكلم عن باقي المواصفات والشاشه والمعالج والحاجات دي كلها، تعالوا اقول لكم ايه اللي موجود داخل الكرتونه بتاعه الريدمي نوت 12 اس. اول حاجه هتلاقي الادابتر الشحن اللي قوته 33 واط، واير الشحن اللي هو يو اس بي تايب سي علشان يدعم الشحن السريع، وهتلاقي هنا كده كتيب التعليمات والدبوس المعدني، وكفر ابيض شفاف علشان تقدر تركبه للتليفون. هي دي كافة محتويات العلبة بتاعت الريدمي نوت 12 اس. اما دلوقتي بقى تعالوا نتكلم عن باقي مميزات الهاتف بالتفصيل. الريدمي نوت 12 اس بيدعم شبكات الاتصال الجيل الرابع والثالث والتاني، يعني اخره معاك هو 4G، للاسف ما فيهوش 5G. بس الجميل انك تقدر تركب شريحتين اتصال نانو سيم هنا كده في نفس الوقت، وكمان تقدر تزيد الميموري. وحاجه جميله كمان موجوده في التليفون هو ان الهاتف ده مقاوم للماء والغبار بمعيار الاي بي 53. اي بي 53 يعني ما اقدرش اصور بالتليفون داخل الميه، ولكنه لو جه عليه ميه مطر او رذاذ ميه عذبه مش هيحصل فيه اي حاجه. قبل ما احكي في اي حاجه، الجميل في التليفون ده ان اعلى نسبه سطوع له بتوصل لحد 1000 نتس، 1000 شمعه، وده رقم كبير قوي يخليني اقدر استعمل التليفون باريحيه شديده تحت اشعه الشمس. بالاضافه كمان الى ان الشاشه بتاعته جميله، هي حجمها 6.43 من 100 انش، مش الحجم الكبير، ولكن الشاشه رايقه جدا لان نوعها اموليد، ودقتها 1080 في 2400 بكسل بكثافه بكسلات 409 بي بي اي بكسل في البوصه الواحده، ده رقم كبير. لكن الشاشه دي بتستحوذ على 81% فقط من الواجهه الاماميه للهاتف، لان احنا اتفقنا ان في حواف كبيره شويه، وزي ما قلت اقصى سطوع ليها هو 1000 شمعة، وده رقم كبير قوي. طبعا تقدر تتحكم فيه تلقائيا او تعمله مانوال بايدك، مفيش اي مشكله. معدل تحديث الشاشه ده هو 90 هرتز، والاجمل ان عليها طبقه حمايه من الجوريلا جلاس 5 علشان تحمي الهاتف من الصدمات، لو اتخبط مني خبطه مباشره ما يحصلش فيه اي حاجه. المعالج اللي موجود في الشاومي نوت 12 اس هنقول انه معالج متوسط، اللي عاوز يعرفه فهو ميديا تك هيليو جي 96. بيحتوي على وحده معالجه مركزيه ثمانيه النوايا بتردد بيوصل لحد 2.05 جيجا هرتز، بالاضافه الى وحده رسوميات اللي هي مالي جي 57 ام سي 2 مسؤوله عن الجرافيكس والالعاب. على فكره نفس المعالج ده هو اللي موجود في هاتف انفينكس هوت 20 اس، وفي هاتف فيفو في 23 اي.
يعني اللي مش مهتم قوي بالارقام وباسم المعالج والحاجات ده، او يعني مهتم بالالعاب بس، عايز اقول لك ان المعالج ده اخره معاك في بابجي هو 60 فريم، مش هيزيد عن 60 فريم. وهو معالج متوسط، ما هوش اقوى حاجه وما هوش اقل حاجه، يعني معالج في الميد رينج، في الحاجه المتوسطه. الريدمي نوت 12 اس بيدعم او بيشتغل بنظام تشغيل اندرويد 13 الاحدث مع واجهه ام اي يو اي 14 الجديده اللي انتوا شايفينها دي الواجهه بتاعه الهاتف، واللي فيها شوية خصائص جديدة متنوعة ومميزات جديدة زي دعم الوضع الليلي إلى جانب وضع القراءة علشان حماية العين. بالنسبة لمساحة التخزين، ففي عندك نسخ كتير، ممكن تلاقي نسخة زي اللي معايا دي 256 جيجا مع 8 جيجا رام، وهتلاقي 128 جيجا مع 8 رام، و128 جيجا مع 6 رام، وهتلاقي كمان 64 جيجا مع 4 جيجا رام. على حسب بقى الدولة اللي انت فيها هتلاقي النسخة، ولكن دي النسخة الأقوى فيهم اللي هي 256 جيجا مع 8 جيجا رام اللي نقدر نستعملها كهاتف. يعني 64 جيجا مع 4 جيجا رام، اي نعم تقدر تزيد ميموري بس الرام قليل، فخليك في ال 8 جيجا رام او في الستة مع المساحه الكبيره. لكن اللي عايزك تعرفه انك تقدر تزيد الميموري لحد 1000 جيجا. كمان من الاعدادات في حاجه هنا اسمها اكستندد رام، وهي اني اقدر ازيد الرام بتاع الهاتف عادي جدا. يعني انا عندي 8 جيجا رام اقدر ازودهم مفيش اي مشكله. زي ما انتم شايفين رحنا على الاعدادات ودخلنا على كلمه رام، هتلاقي 8 زائد 4، يعني انا اقدر ازود الرام 4 جيجا. ذا سيستم will be extended RAM by 4 جي بي رام. لو انا ضغطت جوتت هزود الرام من 8 تبقى 12، لكن انا مش هعمل كده لان هيضطر ان هو يقفل التليفون يفتحه من تاني. المهم انك تكون عارف ان الرام 8 وتقدر تزيده كمان 4 طبعا في حاله الالعاب. حد هيقول لي الرام دي بتروح منين او بناخدها منين؟ الاربعه دي بتتاخد من مساحه الهاتف. يعني انت لو معاك 128 جيجا وال 128 جيجا كاملين مش هتقدر تزيد الرام، لانه بياخد من مساحه التخزين يزيد على الرام، وطبعا ده في حاله الالعاب. المستشعرات اللي موجوده في الريدمي نوت 12 اس هي التقارب والتسارع والبوصله والجيروسكوب والضوء. بصمة الإصبع زي ما قلت مدمجة هنا كده في نفس زر الباور. المكان اللي بفتحه بقى في المنيو التليفون ممكن أخليه بصمة الإصبع بتاعتي، أو أخلي بصمة الوجه عن طريق الكاميرا الأمامية، أو بالطرق التقليدية العادية زي الباسورد. بالنسبة للكاميرا اللي موجودة في الهاتف فأنت هتلاحظ إن في 3 عدسات، 1 2 3. العدسة الرئيسية دي دقتها 108 ميجا بكسل، بتدعم التركيز التلقائي. وعندك عدسة تانية 8 ميجا بكسل بتاعت التصوير بزاويه واسعه، او التصوير لما تصور حاجه في ناس كتير جدا في الخلفيه عاوزهم كلهم يبانوا، دي عدسه الوايد انجل هوريكم صور ليها دلوقتي. و2 ميجا بكسل الاخيره بتاعت الماكرو او التصوير عن قرب. اما عدسه السيلفي اللي موجوده قدام هنا دقتها 12 ميجا بكسل. بس اهم حاجه تعرفها ان تصوير الفيديو بالكاميرا الاماميه او حتى بالكاميرا الخلفيه هيكون بجوده بتصل الى 1080 بكسل. يعني معنى الكلام ده انه 1080 بكسل فول اتش دي اخرك في التصوير سواء بالكاميرا الاماميه او الخلفيه هو فول اتش دي. للاسف ما بيدعمش ال 4K بمعدل 30 اطار في الثانيه. تقدر كمان تصور فيديو سلو موشن. البطاريه اللي موجوده هنا في ريدمي نوت 12 اس غير قابله للازاله، حجمها 5000 ملي امبير، وطبعا تدعم الشحن السريع لقوته 33 واط عبر منفذ الشحن اليو اس بي تايب سي اللي موجود هنا في التليفون. اصدار البلوتوث اللي موجود في التليفون هو 5.2، وعلى فكره الهاتف ده بيدعم خاصيه ال NFC وبيدعم خاصيه الاي ار بلاستر اللي تقدر تخليه نتحكم في كل الاجهزه الكهربائيه اللي موجوده في البيت من خلال الموبايل. كمان قلنا ان في منفذ هنا كده للسماعه السلك الاي او اكس، لكنها مش موجوده داخل الكرتونه زي ما شيكنا وشفنا، للاسف مش موجوده. بس الجميل جدا ان في 2 سماعه خارجيه نوعها استيريو، واحده تحت هنا كده واحده فوق، علشان تديك تجربه صوت ممتازه. لو انت مشغل مقطع صوتي او فيديو او اي حاجه يكون الصوت سبيكر عالي جدا، حاجه قويه قوي. ايه هي العيوب اللي موجوده في الريدمي نوت 12 اس من وجهه نظري؟ اول حاجه ان الحافه السفليه كبيره او الحواف عموما بتاعه التليفون كبيره. تاني عيب من وجهة نظري ان الكاميرا الاماميه والخلفيه ما بتصورش للاسف 4K. لا، النسخه اللي معايا دي اللي هي 256 جيجا مع 8 جيجا رام، النسخه اللي معايا دي سعرها 280 دولار او حوالي 9000 جنيه مصري، او تقريبا 1100 ريال. اللي عنده اي سؤال يكتبه تحت في الكومنتات. ما تنساش تضغط لايك وتشترك في القناه، واشوفكم في فيديو جديد قريب. مع السلامه.